منى يا اخي بيك ماكش مركزه بالكل. من جد ملي دخلت وجهها ما عجبنيش مبدل. قل لي عيش بنتي، شبي بنتي هكا ماهيش قد بعضها؟ هيا احكي لي، تو انا محسوب في مقام مامتك. قل لي عيش بنتي، ما تخبي عليا حتى شيء، تعرفني قداش نحبك ونعزك. عندي مشاكل يا خالتي بيا في العائلة. بسم الله على بنتي من المشاكل، محسنة مضمنه، لطف عليك عزيزه. يا اخي بوك مازال صعيب معاك؟ منى شكون ينجم يكون صعيب معاها؟ يا ريتو المرة هذه تلعب طلعة، قال لك يحب يطلق ماما. اي بعدش يفك لها المساحة ويرجع لمرته الأولى. مرته الأولى؟ منين طلعت هالحكاية يا خيتي؟ هيك تجي تشوفي خالتي بيا، مرا هايلة وطيبة. بابا كان متزوجها قبل ما يطلع لفرنسا، وبعدش طلقها وتزوج ماما، وهي هاي ظهرت توا وعندها منه وليد اسمه وحيد. وحيد؟ صار وحيد خوك هو؟ ويا وخيتي هذا هو مسلسل. يا منى يا بناتي، شكون جاب لك هالحكايه؟ ليه خالتي بيا؟ المرأة نعرفها واسمها سلوى، وعندها ولدها اسمه وحيد، وفيصل بيدو يعرفه. ماما بارك ما في باليش بالموضوع. ليه عاد سامحني، حرام عليه بوك يعمل هكا، ما هو الحق. رينا منه العجايب والغرايب، وانا توا بناري كان مشيت وحكيت لماما تتصدم، وكان خليت الامور تمشي بطبيعتها اكيد حكيت طلاق باش تصدمها اكثر. لا اله الا الله محمد رسول الله. بالمجد اما انت يا ناصر يا خويا قداشك مزهر، الامور ماشية معاك بالكدا. انا ماذا بيا نكون كيفك، اما الله غالب. يلزمك تحل مخك مليح باش تنجح في حياتك. وش ليالي في حبك درباني مع سهام؟ كي عاد كما قلنا حكاية سهام حكاية وفات. محسوب انت كان ما كانتش حورية لعبه التساوي كنت نجم توصل اللي وصلتوا فيه توا. اخي جدت عليكم حكاية حورية، انت انا اللي عملت كل شيء. اي وهذه اذكياء يا سي الاسعد. كيفاه؟ اي انا اللي صورت فريد وصوفي، وانا اللي بعثت جواب لسي كمال وفرعست به الدنيا الكل. يا خويا دي هاك طيارة. تو بالمجد ماذا بيا نكون كيفك. نجم، اما يلزمك تحل مخك مليح وتستغل ابسط فرصة وتتصرف. شوف انا منير اختك قالت لي كلمة واحدة كانت لي بمثابة المفتاح لحل البيبان الكل. سقسيت، مشيت، اسالت وصورت، حتى négatif وانا في بيتي. اما رد بالك، الحكاية هذه ما يعرفها حد. اذا تحب تنجح في حياتك يلزمك تحافظ على الاسرار. اما انت والله بالحق امرك يحير. هيا خلص ملك. الو الو كمال، حورية. انا قلت لكم عادش تدور بساعتي. سامحوني نشوف الباب. هذا سهام. لا سعد، ما هو لاباس؟ لاباس لاباس. اسمعني شوف شقول لك. الحكاية اللي حكيناها حكاية حورية طلعت ما ثم منها شيء. الناصر خويا هو اللي خطط ونفذ وعمل كل شيء. وهذوما ال négatifs تاع التصاور تاع الحكاية. حورية خطيها؟ حورية مظلومة مسكينه، ويلزمنا نقولوا سي كمال في اقرب وقت. تعرفش كيفاش؟ ما يلزمناش نزلوا برواحنا، تو نقول لك اش باش نعملوا. اي ما يلزمنا فيس. هاي هاي. لا لا يعيشك لسعد، وحدي راني. هي عاد. بسلامة. بسلامة. تو هكا تخدعني؟ نطلب منك باش تمشي تنرفزه، تمشي تقول له الكلام اللي قلته لك. بالعكس يا سي ناصر، بالعكس، انا ما خدعتكش. انت طلبت مني باش انا نرفزه، انا لقيت هذيك احسن طريقه. شوف انا مستعد باش قدامه نقول اللي انت ما قلتي حتى شيء واللي انا كذبت عليك. ها سي ناصر، علاش تغلط فيا؟ انا نحب نكون ديما عند حسن ظنك. تهنى، انا صدري سداد، انا ما خليهاش بيك. لا حورية خطيها، لا في بالها لا في درايتها، تلقى روحها مسكينه مورطه. هو اللي لعب لها اللعبة، وهاكم ال négatif يشهدوا عليه. زيد هو بيدو قال لي. تعرف كيفاش ترجع ال négatif فين كانوا باش ما يفتنش. ما حاول كيفاش تزيد تلصق وما تفتنش بحاجات اخرى. وانت ماذا بيا الحكاية تقعد. باهي سيدي خويا. تفضل. شكرا. باهي تهنى سي كمال. استغفر الله العظيم. هاني نبقيكم على خير. يعطيك الصحة، زي ما ننساهاش طول عمري. من غير مزيان. بسلامة العسل. بسلامة سيدي. تفضل سيدي. بيت نبع شوية فلوس لأمي اشتاتيها اليوم. ربي فضلك خويا. يوم الدخل نزيد نبعث لها. تعرف النهارده حبيت نتلفلك ونعلمك بحالتي محمود. شبيه؟ طلع له السكر، داخ، طاح ما في عينه بله. اوكي قد عنا هون. نجي نشوفه؟ اي باهيش. سلام. مرحبا بيك سي كمال. ريتي محمود الصارلو. ربي يشفيه. عايشك. تهنى يا مدام، احنا لاهين بيه. ان شاء الله ما فما كان الخير. قوي ساعدك. مش عارف نعمل. خسرت سارة وهي إصلاح معها ما عادش ممكن. بعد كلمة سميرة. والوين؟ سميرة مع شكون هي؟ سمعت اللي هي مع وحيد، بس نحترمه ونقدره برشا. الكل ربي يهنيهم. بس جات المشكلة هذه نتاعك مشكلتي أنا، على الأقل راني لقيت وقت باش نعب فيه سامحني. توليت بروحي ونسيتك. قوليش بيك؟ شبيك تنهيدة في جرة تنهيدة؟ عندي صار مشكلة أخرى بخلاف مشكلة بابا. ماني قلت لك انساها. نطيو الصفحة ونبداو من جديد، شبيك هكايا؟ شيء ما فاد معاه، عملت اللي قلت لي عليه الكل، والراجل داخل الكبة خارج خير. كله يزول. اش قالوا الطب مدام؟ رانا متحيرين عليه برشا يا مدام. الله لا يحيركم، ان شاء الله لاباس. والله صار فيه، اعرف اللي كمال جاي يطلع عليه. كمال؟ ايه. جا وحده؟ لا جاو معاه حورية. ان شاء الله ما عنده سوي يا مدام. يعيشك. هاي بسلامة. سلام. إذن أمام إصرار الزوج على الطلاق وتمسكوا به. تفضل مدام سوفي، إيش تطلب؟ أنا أطلب عيش في دار تاعي ومعايا بنتي سارة، وهو تيني نفقة ورامة زادة. أنت بعد الطلاق ناوية تقعدوني في تونس؟ بالطبيعة نعيش في تونس. يا ربي يا ربي ان شاء الله ما يطلقوش، ما نحبهمش يبعدوا على بعضهم. طيب سي كامل، عندك شي ما تضيف؟ أنا موافق على كل شيء. طيب بارك الله فيك. شكرا. جمعة ما شفتكش في سنين. سنة شوف جدك. هي هي بوس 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 بوس. بنتي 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 بنتي. ماما الفوق. ماما. بعد هلو شوف شو. هاي بوسة به بوسة. بوسة بوسة. وهاني توا ما عادش باش نشوفك. علمت بكل شيء. وشنو اللي باش تعمل توا؟ تسأل فياش باش نعمل؟ أنا اللي حبيتك، ضحيت على خاطرك بكل شيء، ضحيت عليك باش ترجع لبلادك وناسك وأهلك، كونتك، جبتلك الأولاد، عطيتك عمري، ثيابتي وحبي، تقوم تغدرني منشي وتلزني باش نكسر اللي بنيته الكل. نغدرك أنا، نغدرك أنت، نغلط معاك يمكن، أما نغدرك لا. كيفاش نغدرك وأنت تسري في دمي؟ وشنو اللي باش تكسره؟ وانت ولو كي تتغشش تنسى اللي انا نحبك. كسر واعمل في روحك سبه. كي تجرى لك حاجة شنو اللي باش يصير لي انا؟ باش نجم نعيش بلاش بيك؟ مو باش نموت، مو هذا هو. عارف اللي انت حبيت سلوى قبلي وكان ممكن تصارحني انك تحب ترجع لها، اما تتامر عليا وتخطط باش تضرب عصفورين بحجره، تفكني رزقي منجي، ترميني في الشارع. هذا كفويا، هذا كفويا معاك منجي. سلوى، سلوى قدامك انت سلوى يا بنت.